بص بقى يا سيدي، القصة بتبدأ في قرية ساحلية في ولاية نورث كارولينا الأمريكية، وهناك بنتعرف على شاب وسيم قوي وشايف نفسه على الآخر اسمه ترافيس، واللي على طول مقضيها مع صحابه. وبعد كده بنعرف إن ترافيس ده هو الفراولاية بتاعت الشلة بسبب خفة دمه وحبه للخروجات والفرفشة، وده اللي بيخليه يوقع أي بنت تعجبه في ثانية. وعشان كده صيته بقى مسمع إنه بتاع بنات عشان كل يوم مع واحدة جديدة. ورغم إن ترافيس من جواه ما بيؤمنش بحاجة اسمها الحب، إلا إنه بس بيقضي كام يوم مع أي واحدة تعجبه. وبعدين بنتعرف على مونيكا صاحبة ترافيس، واللي رغم حبها الكبير لترافيس إلا إنها مش عارفة تحدد إذا كان هو بيحبها ولا هي بالنسبة له زي أي واحدة. وفي يوم من الأيام ترافيس بيعزم صحابه الاتنين ومراتاتهم في بيته، وبالليل جابي جارته الجديدة اللي بتكون قاعدة بتذاكر بتتضايق من الدوشة اللي ترافيس عاملها هو وضيوفه، فبتقرر تروح له وتنفجر فيه عشان مش عارفة تركز في مذاكرتها. بس ترافيس بيعلي صوت المزيكا أكتر وما بيهتمش خالص بكلامها، وده اللي بيخلي جابي تتنرفز أكتر. وبعدها بتتهم كلب ترافيس بإن هو اللي عمل عملته مع كلبتها وخلاها تبقى حامل. بس الخناقة بتخلص لما ستيفاني أخت ترافيس بتروح لهم، وجابي بتفتكرها إنها صاحبة ترافيس، وده اللي بيخليها تسيبهم سوا وتمشي. وتاني يوم بنشوف جابي في المستشفى عشان دي فترة التدريب بتاعتها الخاصة بكلية الطب. ويومها الدكتور المشرف بتاعها بيشجعها، واللي بيتضح إنه يبقى أبو ريان حبيب جابي. وبعد كام يوم جابي بتاخد كلبتها لدكتور بيطري عشان تتأكد من موضوع الحمل ده، وهناك بتتفاجئ لما بتكتشف إن ترافيس هو الدكتور البيطري وابن صاحب العيادة. وساعتها ترافيس بيفهمها بمنتهى الهدوء إن كلبه مش هو المسؤول عن الحمل ده لأنه عامل عملية من 7 شهور. وبعدين بيوضح لها إن اللي شافتها معاه دي تبقى ستيفاني أخته. بس رغم إن جابي عرفت الحقيقة، إلا إن كرامتها بتمنعها إنها تتأسف لترافيس على اللي عملته. وفي يوم من الأيام ترافيس بياخد مونيكا وبيروحوا مدينة الألعاب مع صحابهم، وهناك بالصدفة بيقابل جابي اللي بتكون مع ريان حبيبها. ووقتها جابي بتعرفهم ببعض، بس مونيكا بتروح لهم فجأة وبتاخد ترافيس عشان يركب معاها المرجيحة. وتاني يوم جابي بتلاقي نفسها واقفة تبص على ترافيس من بعيد، ولما بتشوف مونيكا بتقرب منه بتحس جامد بالغيرة. وكمان بيتضح إن ترافيس هو كمان ما بقاش طايق يشوف ريان مع جابي. بس رغم المشاعر المتبادلة اللي بدأت ما بينهم، إلا إن مفيش حد فيهم بيرضى يعترف للتاني باللي جواه. وبعد كام يوم ريان بيعزم جابي على الغدا عشان يعرفها بباباه ومامته، وكمان عشان يودعها قبل ما يسافر كام أسبوع لأتلانتا. وفي الوقت ده ستيفاني أخت ترافيس بتقول لأخوها: يا عم عايزين نفرح بيك أنت ومونيكا بقى. بس ترافيس بيقول لها إن كل حاجة هتتم في الوقت المناسب. وفي نفس اليوم بالليل جابي بتروح لترافيس وهي مرعوبة، وبتقوله إنها خايفة قوي عشان كلبتها جالها طلق الولادة. بس ترافيس بيروح معاها بسرعة وبينقذ الموقف وبيولد الكلبة، وبياخدها معاه العيادة عشان يطمن عليها. وعشان كده جابي بتشكره جامد من قلبها لأنها لأول مرة بتحس إن ترافيس ده حد يعتمد عليه. ولما بتروح تزور الكلبة تاني يوم في عيادة ترافيس بتشوفه وهو بيواسي طفلة صغيرة وبيحاول يضحكها عشان كلبها مات، وده اللي بيخلي إعجاب جابي بيه يزيد أكتر وتبدأ تقع في حبه. وبعد كام يوم ترافيس بيعمل حفلة تانية في بيته، بس المرة دي بقى ما بيعزمش مونيكا وبيعزم جابي. ويومها جابي بتتعرف على صحاب ترافيس، وبتعرف من ستيفاني إن ترافيس عاشق جدا للوحدة وإنه عمره ما وقع في الحب قبل كده. وبعدين ستيفاني بتقول لها إنها ملاحظة إن أخوها متغير جدا اليومين دول. وبعد شوية ترافيس بيشوف جابي قاعدة لوحدها على البحر وبيروح يقعد معاها، وساعتها بيقعدوا يتكلموا كتير سوا. ورغم اختلاف وجهات نظرهم إلا إن ده بيقربهم لبعض أكتر، وعشان كده جابي بتعزمه بالليل على العشاء في بيتها، وهناك بيكملوا كلامهم سوا وبيقربوا أكتر من بعض لدرجة إنهم بيعدوا كل الحدود وبيحصل اللي ما كانوش يتوقعوه أبداً. وتاني يوم الصبح ترافيس بيروح العيادة، وبعدها جابي بتصحى وهي مبسوطة جداً عشان الليلة الجميلة اللي قضتها مع ترافيس. بس فرحتها دي مش بتطول لما بتجيلها رسالة من راين اللي بيكون بيطمن عليها، وده اللي بيخليها تحس قوي بالذنب. بس رغم كده إلا إنها ما بقتش عارفة تتحكم في مشاعرها اللي بتزيد تجاه ترافيس. وبعد ما ترافيس بيخلص شغله بيروح لها وبياخدها بالموتوسيكل بتاعه، ورغم إن الموتوسيكل بيعطل يومها إلا إنهم بيقضوا اليوم وبيبقوا مبسوطين قوي وهم سوا تحت المطر.
وبعد كام يوم راين بيتصل بجابي في المستشفى وبيقول لها إنه رجع من السفر، وبعدين بيقول لها إنه هيكون بالليل مع أهله في المطعم اللي جنب بيتها ولازم يشوفها. وبعد ما جابي بتوصل للمطعم بالليل وبتقابل راين، بيتضح إن ترافيس موجود هناك بالصدفة. ووقتها ترافيس بيتضايق جدا عشان جابي ما قالتلوش إنها خارجة وإن راين رجع من السفر، وده اللي بيخليه يسيب المطعم ويمشي. ولما جابي بتخرج بسرعة وراه عشان تعتذر له، ترافيس بيعاتبها وبيقول لها إنه بيحبها وعايز يكمل معاها بقية حياته. بس في اللحظة دي جابي بتحتار وما بتبقاش عارفة تعمل إيه، وده اللي بيخلي ترافيس يحس بالإهانة وبيخليه يمشي ويسيبها. وعشان كده تاني يوم جابي بتبعت جواب لترافيس بتقوله فيه إنها حكت لراين على الحقيقة، بس رغم كده ترافيس ما بيردش عليها وبيرجع يقعد مع مونيكا، وده اللي بيخلي جابي تفتكر إنه كده خلاص نسيها. بس وقتها مونيكا بيتضح إنها عارفة كل حاجة وإن ترافيس بيحب جابي، وعشان كده بتنصحه وبتقوله لو هو حاسس إنه بيحب جابي بجد لازم يحارب عشانها. وعشان كده بيقرر يروح لجابي المستشفى عشان يعتذر لها ويعترف لها بحبه. بس للأسف هناك بيقابل راين اللي بيضربه وبيتهمه بإنه هو اللي بوظ علاقته مع جابي. بس رغم كده ترافيس بيروح على بيت أهل جابي وبيطلب إيدها للجواز، وده اللي أهلها بيوافقوا عليه على طول، وأمها بتديله خاتم جدتها عشان يلبسه لها ويخطبها بيه. وبعد كام يوم الاتنين بيتجوزوا وبيعيشوا حياة سعيدة قوي، وربنا بيرزقهم بتوأم زي القمر. وفي يوم من الأيام الاتنين بيتفقوا إنهم يخرجوا يتعشوا سوا برا، بس للأسف ترافيس يومها بيتأخر جامد في شغله لدرجة إن جابي بتزهق في الآخر وبتاخد عربيتها وبتمشي. بس للأسف وهي في الطريق بتعمل حادثة صعبة قوي وبتدخل بعدها في غيبوبة، وده اللي بيخلي ترافيس يحس بالذنب وإن تأخيره هو اللي تسبب في اللي حصل ده، وعشان كده بيفضل قاعد جنب جابي ليل نهار في المستشفى. وبعد 3 شهور بيتضح إن راين هو الدكتور المسؤول عن حالة جابي، ويومها بيقول لترافيس إن الأمل ضعيف جدا وإن جابي غالبا مش هتتحسن، وبعدها بيطلب منه إنه يمضي على ورق رفع الأجهزة عنها. بس وقتها ترافيس بيرفض تماما الكلام ده لأنه بيكون عنده أمل كبير إن جابي هتفوق. وتاني يوم ترافيس بيلاقي مكالمات كتير على تليفونه من المستشفى، وده اللي بيخليه يتوتر جامد، فبيجري بسرعة على المستشفى. وهناك بقى بتكون المفاجأة الكبيرة لما بيلاقي جابي فاقت من الغيبوبة وبقت زي الفل. ووقتها طبعا ترافيس بيطير من الفرحة، وجابي بترجع معاه لبيتها وعيالها وكلهم بيبقوا في منتهى السعادة. وكده بيخلص الفيلم. وفي النهاية ما تنساش بقى تدعمنا بلايك وتشترك في القناة عشان تشوف الملخصات الجاية واللي أكيد هتعجبك. شكرا لمشاهدتكم ونشوفكم المرة الجاية. باي باي.